value. Okay, so التسجيل يا دوبك بدأ اهو. Hello everybody, how are you doing? This is Optimistic here. Welcome to GF Language Center, and today I have something great I'd like to share with you. المحاضرة دي متسجلة بالمنياوي، يعني متسجلة أو متسجلة أو whatever. This session is recorded وهتبقى موجودة على اليوتيوب عشان بس تشوف الكواليتي بتاعت الكورس، لكن بقى المحاضرات مش هتكون متسجلة، لأن زي ما أنا لسه قايل دلوقتي لو الكورس موجود على اليوتيوب all the time، أولا حضرتك هتسجل أو هتكسل تتفرج على التسجيل ده. ثانيا فين القيمة؟ القيمة إن حضرتك فعلا مؤمن بنفسك ومؤمن بالسوفت سكيلز والكوميونيكيشن سكيلز والباور اوف موتيفيشن والباور اوف ريدنج، قوة القراءة والكتب اللي احنا هنشاركها مع بعض في كل سيشن اسبوعيا، فحضرتك بتحضر معانا وبتتابع معانا. ف our rule there will not be any recorded sessions, no recorded sessions for anyone. That's the first step. The second step I'm trying to share with you today, we are going to put rules هنحط بعض القواعد. يعني أنا عايز أطمن مش بس إن حضرتك دخلت حضرت معانا اللايف سيشن دلوقتي أو الميتين على زوم، ولكن أنا عايز كمان أعرف أنت استفدت ولا لا. So the first step I'm going to ask you to do that you're going to write what I am about to ask you to write it down. يعني هتكتب الحاجة اللي أنا طالب منك إنك تكتبها. طيب بعد ما نكتبها هتعرف إزاي إن إحنا كتبناها؟ أنا بنبه على الفريق اللي معايا كله في كل الجروبس في كل السيشنز في كل الفروع إن إحنا هنطلب منك بعد كده نقول لك يعني أنت حضرت سيشن ملخصاتي، هتقول طب افتح بقى وريني، وهنبدأ نسألك برضو في السيشن أنت أخدت إيه واستفدت إيه والكلام ده كله، عشان أبقى مطمن إنك عملت إنبوت بشكل صحيح وأوتبوت برضو بشكل صحيح جدا يعني. طب فلنفرض ان انت ما عرفتش تجاوب هتدفع غرامه، طب فلنفرض اصلا ما حضرتش هدفعك برضه غرامه. ويا سلام بقى لما يبقى معاك كام طالب كده عدد محترم وتلم من كل واحد 5 جنيه في الاسبوع، مصلحه. وبرضه الكورس اسمه مجاني لان هو فعلا مجاني. يا سي اتس وين وين سيتويشن، يبقى انت التزمت وانا استفدت، وعلى راي المثل بيقول لك كيشني تنعشني. So we're going to start with some quotes. يعني ايه يا سيدي موضوع الكوتس ده؟ كوتس يعني اقتباسات. اوكي طيب ايه الكوتس اللي هنشاركها مع بعض النهارده؟ خليني بس اخد كده الحاجات اللي انا كاتبها copy ونعمل لها paste copy and we're going to paste it. We're going to start reading about this. يا سلام على التكنولوجيا يا ولد. Control V. Okay, so we are going to start with this, the first one. Don't be afraid. This is Arnold Schwarzenegger اللي هو بتاع العضلات ده. Okay, so don't be afraid to fail. You can't always win, but don't be afraid of making decisions. Okay, so what I'm trying to share with you here today, guys, that you know every one of us at some point في نقطة معينة you'll feel like you're afraid. هتقول لي طب انت نفسك afraid؟ هقول لك انا قبل ما ابدا الكورس ده I was afraid. I was afraid from starting a new branch in المنيا. I was afraid from giving or teaching الملخصاتي course. I was afraid that I may fail, but you can't always win, but don't be afraid of making decisions. And you know, the most important decision I've ever made in my life that I'll keep seeking for more improvements. أنا دايما هحاول إن أنا أطور من نفسي. مش مهم كل الفروع تنجح، مش مهم كل الكورسات اللي أعملها تنجح، مش مهم كل المحاضرات تكون عظيمة، ولكن أنا هحاول دايما أطور من نفسي. You too. I know that you have a dream. I don't know what is that dream exactly. بس متأكد إن واحد منهم إنك تتكلم English fluently. But somehow you're afraid. بتبقى خايف تقوم تعمل presentation، بتبقى خايف تسجل فيديو لنفسك، بتبقى خايف تنزل لايف فيديو على الفيسبوك. Don't be afraid. You can't be just, you know, a fluent English speaker, or you can't just speak English well. You just need to start because it doesn't happen overnight. It happens over time. That's great. Very good. Wonderful. So بعد كده هنتكلم عن you have to believe in something different can happen. ده برضو من أصعب الأجزاء اللي أنا بشوفها موجودة. ثانية واحدة أوقف الشخبطة دي.
عشان ما حدش يشخبط. شكرا. عارفين اول مره دخلت على زوم ده ما كنتش بعرف اشتغل على زوم، ما كنتش بعرف اقفل الميكروفونات، ما كنتش بعرف اعمل الشخبطه. عايز اقول لكم كان هيجي لي جلطه. الكلام ده يمكن من 8 شهور مع بدايه فتره الكورونا وكده، ويمكن من سنه كمان. So let's go back to the second quote I'd like to share with you today here. You have to believe in something different can happen. And he who says he can and he who says he can't are both usually right. You have to believe in something. لازم تكون مؤمن ان في حاجة مختلفة ممكن تحصل. عارف ايه المختلف؟ انك تكون a better speaker، شخص بيعرف يتكلم افضل. عارف ايه اللي ممكن يكون مختلف؟ ان البيزنس اللي انت عايز تبدأه هتقدر تعمله، هينجح حتى لو ما كانش معاك رأس مال كافي او خبرة كافية. Because if you say that I can't do it, I'll tell you you're right. لو انت قلت لي على فكرة انا اقدر اتكلم انجليزي كويس قوي يا مستر واتكلم احسن منك، هقول لك you're right. لو قلت لي انا مش هقدر اتكلم انجليزي هقول لك برضو you're right. Because it's all about the concept and the vision you have about yourself. Okay. طيب بعد كده most of you want to be successful but you don't want it bad. You just kind of want it. يعني هو كل الناس او معظمنا عايزين نبقى ناجحين، بس لحد قد ايه؟ هل الاحتياج ده احتياج شديد؟ هل بحس ان انا كده هيجي لي اختناق لو ما عملتش حاجه تخليني شخص اكثر نمو واكثر نجاحا to be a more productive and proactive person؟ ولا انا عايز بس ما عنديش طاقه ان انا اشتغل، انا عايز بس مش هقدر اطور من نفسي. You just kind of want it. You don't want it better than you want a party. ايه ده better دي اللي هي worse، يعني bad مش المفروض بتبقى worse اسوأ من اوكي في المقارنه او better دي اللي سلانج انجلش او الامريكان انجلش. الكلام ده مش انا اللي كاتبه، ده دكتور إريك توماس هو اللي بيقول كده. So you just kind of want it. You don't want it better than you want a party. You don't want it as much as you want to be cool. Most of you don't want success as much as you want to sleep. طيب سألوه بقى إيريك توماس في نفس المحاضرة، قالوا له how can we be successful? He told him the only way to be successful is to want success as bad as you want to breathe. So that's all about it. I need to do it every day. By the way, today I'm really tired. I'm really tired. كان ممكن ابعت معلش يا جماعه انا مش هقدر ادي سيشن اونلاين النهارده and it's okay and I'll go to have fun to get some fresh air something like that. No, but this is my dream. الملخصاتي course is a dream for me. It's not just a course. It is a dream. And I'm in charge of my dreams because nobody's going to achieve it for me. Don't wait for anybody to believe in you until you can do it, because nobody can push you but yourself. You should be the number one motivator, the number one coach, the number one source of energy for yourself before waiting for a brother, a sister, a husband, a wife, a father, a mother, a friend to support you. You need to support yourself. And I'm telling you this, I'm telling all of you, like 68 students are listening to me right now, or about 70. I'm telling each single person of you, you need to believe in yourself today. وخلي بالك الطاقة الإيجابية مش سهل، إن أنا أحافظ على مستوى الطاقة مش سهل، إن أنا أطور من نفسي ده مش سهل، وأكبر دليل إن هو مش سهل إن مفيش ناس كتير ناجحين. اكبر دليل ان ده مش سهل ان ناس كتير قوي بتبقى عايزه تنجح وما بتنجحش، ناس كتير قوي بتبقى عايزه مثلا تتكلم انجليش وما بتتكلمش. تعال نطبق الموضوع ده بمنطق. قابلت في حياتك كام شخص fluent in English في الاطار اللي احنا عايشين فيه؟ قليل جدا. الناس الفلوينت قليلين جدا. طب قابلت كام واحد عايز يتعلم انجليزي؟ تقريبا 90% من اللي بقابلهم عايزين يتعلموا انجليزي، فكله عايز بس ما حدش بيبذل المجهود الكافي. So that was about the three quotes we had today. The first one, don't be afraid to fail. You can't always win. لو سمحت اعمل سكرين شوت من الكوتس دي وما تنساش انك تكتبها، عشان هاجي في السيشن فيس تو فيس لما اقابلك في الفروع باذن الله هسالك انت كتبت ايه وما كتبتش ايه. وخلي بالك ان في ناس حضرت معانا المحاضره الاولى بتاعت النهارده فيس تو فيس في حدود 30 و20، يعني في حدود 50 طالب، وهم ما حضروش معانا النهارده because they did it in عدنان المالكي and other branches، يعني المنيا وباقي الفروع بني مزار مطاي سملوط. طيب بعد ما تعمل سكرين شوت you have to believe in something different can happen. He who says he can and he who says he can't are both usually right. Most of you say you want to be successful but you don't want it bad. You just kind of want it. You don't want it better than you want a party. You don't want it as
much as you want to be cool. Most of you don't want success as much as you want to sleep. And let me add this, the only way to be successful is to want success as bad as you wanna breathe. So let's go back to the book I like to share here with you today. أتمنى تكون عملت السكرين شوت. So today, guys, ملخصاتي session 1, I have prepared for this session really well. We're going to talk about the 7 habits of highly effective people. عايز اقول لكم بدون مبالغه لحد هذه اللحظه انا بصحى كل يوم بيكون عندي تحدي كبير ان انا اكون حد effective ذو فعاليه، مش بس في الشغل، في حياتي عامه كشخص، ان انا ارجع اخر اليوم وقبل ما انام اقول لنفسي Carlos, today you have done something wonderful. Carlos, today you did your best. That's the biggest challenge. It doesn't matter how much money you're going to make because you can't take the money with you. مش هتقدر تاخد الفلوس معاك. It doesn't matter how famous are you going to be because who cares about being famous? It's not about fame. الموضوع مش مرتبط بالفيم الشهرة. It's about the value you can give. Don't be trapped by dogma. لما اقول don't be trapped by dogma ما تخليش الحاجات الدogma تضحك عليك او تخلي الرؤيه بتاعتك مش واضحه، لان احنا لما بندخل على السوشيال ميديا ونلاقي فلان اشترى عربيه مش عارف ايه وكذا وكذا وكذا، هي الفكره مش ان هو اشترى عربيه وعايش في ستاندرد معين اوف ليفنج، هي الفكره هو بيعمل ايه عشان يوصل لده. وللاسف احيانا كتير بتبقى حاجات ليس لها قيمه هو بيعملها، ولكن بتديله قدامك شكل الفاليبل لايف. So please, you need to understand what value you want to create to your life at first. يعني انت لما تيجي تتكلم دلوقتي عن the 7 habits of highly effective people، العادات دي اصلا مش هتقدر تساعدك غير لما تعرف انت عايز يكون ليك قيمه في ايه بالظبط. عايز تكون تيتشر، عايز تكون ممثل، عايز تكون كاتب، عايز تكون يوتيوبر، عايز تكون مهندس، عايز تكون بروجرامر، عايز تكون whatever you wanna be. You need to decide what do you want to be today. تيجي تقول لي طب ما انا مش عارف اقرر، عايز اعرف شغفي. الطريقه الوحيده عشان تعرف شغفك انك تبدا تدور وتفكر، تدور وتفكر، تدور وتفكر وتجرب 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 وتجرب، تجرب حاجات كتير قوي لحد ما تشوف ايه اكتر حاجه انت بتحبها. وما فيش مشاكل انك تبقى شخصيه مالتي بوتنشالايت، يعني متعدده الشغف، شغوف مثلا باليوتيوب وشغوف في نفس الوقت بتصليح العربيات، فانت بتصلح عربيات وبترفع الفيديوز على اليوتيوب، ما الاثنين مرتبطين ببعض somehow. So it's okay to be passionate toward more than a thing. طيب هتيجي بقى تقول لي انا دلوقتي عايز منك خطوه عمليه براكتيكال اطلع النهارده اعرف اعملها عشان اقدر اكتشف شغفي. من اكتر الكتب اللي هتساعدك تعمل الموضوع ده كتاب جميل قوي اسمه سوبر برين باور، القدره الذهنيه الخارقه، وهي فعلا خارقه، صدقني خارقه. It's what you have a lot of skills. I'm sure that you have. And if you don't have, you can build what? Build a lot of skills which will enable you to live your life on your own terms. جميلة قوي الجملة دي. Live your life on your own terms. How can you do that? To know who you are and who you want to become and start working hard for it. Start getting the motivation every day to do it. And don't worry about the motivation. كل أسبوع هنقعد مع بعض. And if you're not on track, ربنا يقدرني واحاول احط نفسي واساعدك نبقى انا وانت محطوطين على تراك ماشيين صح. طيب سوبر برين باور هتقول لي هقرا بالانجليزي، اقول لك لا تبقى غلطان. خلينا واقعيين، لو انت متمكن في اللغه قوي خلاص اقرا بالانجليزي، ولكن انت تقدر تكتب القدره الذهنيه الخارقه
PDF وهتلاقي الكتاب موجود، وانا هحاول احمله ان شاء الله وابعته لك على الواتساب في الجروب بتاع الملخصاتي. ابدا اقراه، هيعرفك عن انواع الذكاء اللي موجوده عندك وازاي تقيسها، وايه اعلى نسبه ذكاء موجوده عندك، وايه الوظائف اللي تناسبها، وازاي اصلا تنمي الذكاء اللي موجود ده. يعني في كل حاجه هيعرفك انت مين وانواع الذكاء وايه اعلى نسبه ذكاء عندك عن طريق اختبارات واضحه جدا وعمليه جدا، وازاي تنمي الذكاء ده، وايه الوظائف اللي تناسبك عشان تبدع فيها باستخدام هذه التالنتس، المواهب الموجودة. نرجع لموضوعنا بتاع النهاردة وهو كتاب The 7 Habits of Highly Effective People. Let me write this down here. Let's do it in English for sure. Seven Habits of Highly Effective People. ستيفن ار كوفي واحد من الليدرز في المجال المختص بالسيلف ديفلوبمنت، وانصحك بشده انك تقرا له كتاب The 7 Habits of Highly Effective People and the 8th Habit، كتاب العاده الثامنه، مش الحاسه السابعه، العاده الثامنه. You're going to like it. I'm sure about it. طيب ايه يا سيدي موضوع The 7 Habits of Highly Effective People وايه هي العادات السبعه؟ خلينا كده نكتبهم بسرعه، وحاول تكتب معايا، وبعد كده هشرح لك واحده واحده. بعد كده اقول لك يا صديقي ليلة سعيدة، وأنا مبسوط إني شفتك، وإن ما كنتش شفتك أنا مبسوط إن أنت شفتني، لأن مش لازم نشوف بعض كلنا، كفاية إن أنا شفتك. يعني ناس كتير أوي ما بتحبش تفتح الكاميرا، وفي بعض الناس أنا ما بحبش أوضح الكاميرا مفتوحة ولا لا، لأنه أحيانا بيدخلوا مثلا تلاقي واحد طالع عليك بكلسون، واحد طالع بفانلة حمالات، واحد مش عارف أمه واقفة وراه بتعمل حلة محشي في المطبخ. البيوت فضايح، فانا دايما بقفل لهم الكاميرا. وممكن واحده تعمل ميوت وفي ميكروفونات كده، يعني سبحان الله بتفتح اوتوماتيك. صدقوني حصلت قبل كده، وتلاقي واحده بتشتم جوزها مثلا، والراجل بيصعب عليها لانها بتهطره يعني اونلاين كده على زوم. تخيلوا المحاضره دي متسجله وتترفع على اليوتيوب وهتبقى فيوز، يعني مهاتره متسجله. انت متخيل؟ فانا بروح عامل ميوت على طول، ومش برضه افتح لاي حد الميكروفونات زي ما حضراتكم شايفين. وتلاقي ناس داخله كده باكونتس غريبه، يعني ممكن واحده تكون كاتبه حبيبه حسام علي، انا مش عارف مين حسام علي ومش عارف مين هي اصلا. فبليز يعني لما نيجي نعمل الاكونتس بتاعت زوم، بلاش تدخل تسمي نفسك ايفون او جوكر او الكلام ده كله، خلي اسم حقيقي. طيب نكتب مع بعض العاده الثانيه، وهي begin with. شايف طلعت اللسان اسمها with وليس with. it's with. في دبانه غلسه قوي نازله في الميتنج النهارده، يعني الطبيعه ضدي، but it's okay, I'll never give up. begin with the end in mind. ركز معايا واكتب معايا بسرعه. put first things first. رقم 4 think when. 5 seek first to understand, then to be understood. رقم 6 synergize. 7 sharpen the saw. Okay, so the 7 habits of highly effective people, and we are going to start with the first habit. The first habit is be proactive. لما نيجي نتكلم على كلمة active معناها نشيط، proactive معناها مقدم. يعني ايه تكون مقدم؟ يعني try to take action. تبدأ تتحرك بقى. طيب أبدأ أتحرك إزاي؟ يعني أنا عايز خطوات عملية. You can't be proactive without having a to-do list. وانصحك النهارده ان احنا بعد ما نخلص السيشن دي، ولو واحد بس عمل الكلام اللي انا بقوله، انا هكون مستفيد جدا وفرحان جدا وفخور بنفسي وفخور بيه، لان انا الهدف بتاعي مش فكره how many people are going to follow the instructions، ناس قد ايه هتستفاد، بقدر ما قيمه ان انا هعرض ده. انا واثق ان على الاقل في واحد شخص فقط هيستفاد، ولو الشخص ده استفاد انا كده حققت التارجت بتاعي.
if it's only one person يعني without any kind of compliment بدون أي نوع من أنواع المجاملة. So be proactive, have a to-do list. وبلاش تعمل to-do list كده تكون يومية، لأن أنت لو صحيت من النوم متأخر وما لحقتش تعمل البلانز اللي أنت حاططها فهتلاقي نفسك جالك نوع من أنواع الإحباط وممكن ترمي أصلا التو-دو ليست اللي معاك وما تعملش أي حاجة تاني. جميل جدا. طب المفروض اعملها ايه؟ اعملها monthly وبعد كده اقسمها اسابيع وايام، بحيث لو يوم ضاع مني اقدر اعوضها في اليوم اللي بعديه. ولو سمحت لما تيجي تقسمها اسبوعيا خلي الاسبوع 5 ايام. هتقول لي طب ما في يومين هيروحوا فين؟ اجازه؟ لا مش اجازه، اليومين دول just in case. يعني ايه just in case؟ تحسبا للظروف، لو حصلت اي دروبس ما لحقتش تعمل حاجه النهارده يبقى تعملها في اليوم اللي بعده. وفي اكسرسايز حلو قوي ستيفن ار كوفي، هو مش حلو، هو صعب شويه، اتكلم عنه في الكتاب بتاعه وقال remember or imagine that you are in your casket. تخيل كده انك في الكاسكت. كاسكت يعني التابوت او الخشبه او الحاجه اللي بيبقى موجود فيها الميت يعني وهم رايحين يدفنوه كده. وقال imagine that you're in your casket. How do you want to be remembered؟ نفسك الناس تفتكرك ازاي؟ What do you want those friends and the people to say about you؟ قال لك and what is more important والأكثر أهمية how do you want yourself to be remembered in front of you؟ أنت نفسك قدام نفسك عايز تبقى remembered إزاي؟ تقول لي عامل حاج ما أنا هبقى ميت. مش، ما هي الفكرة مش إنك تبقى ميت، الفكرة إنك عايش وعارف إنك بعد ما عمرك يخلص ربنا يديكوا طولة العمر هتبقى عارف التغيير والأثر والفرق اللي انت عملته في حياتك وفي حياة الناس تانية. عايش حياة كده ليها calling. الله، في ناس كتير قوي بيكون ليها job، في ناس كتير قوي بيكون ليها career، وناس كتير قوي بيكون ليها business، بس مش كتير بيكون ليه calling يعني رسالة أو دعوة أو هدف في الحياة. So what's your calling؟ What is the great thing you want to live your life for؟ أقول لكم على حاجة مش هطول عليكم لأن السيشن بتاعتنا بتبقى ماكسيموم يعني 40 دقيقة. خلينا أقول لكم يا جماعة إن أعظم حاجة هتدي الإنسان قيمة مش إن هو يشتري عربية جديدة أو يحط فلوس أكتر في البنك أو مجرد إن هو يصاحب ناس تانية أو يرتبط أو يتجوز أو لا. أكتر حاجة بتدي الإنسان قيمة is to try to find a bigger cause, a bigger purpose for your life. Something which is bigger than you. انك تدور على غرض اكبر وحاجة اكبر منك انت شخصيا وتعيش عمرك عشانها. والحاجة دي ما تموتش بعد ما انت تموت، لا تكمل. يعني ستيف جوبز دور وانشأ ابل from trash. يعني من ساعة ما بدأ في الجراج بتاعه وهو مؤسس ابل، يعني هو الراجل ده اللي طلع هذا الفكر للنور وبدأ الشركة دي from trash. هو توفى من 10 سنين في 2011 والشركة لسه مستمرة لحد دلوقتي وناجحة وكلنا نفسنا نشتري ايفون، والايفون موبايل جميل وبيدي فاليو وقيمة. فستيف جوبز عاش لحاجة أكبر منه. ستيفن آر كوفي عمل كتب جميلة قوي. نورمان فينسنت بيل عمل كتب وعمل تكنيكس وعمل استراتيجيز جميلة. الناس دي ماتت ولكن الفيديوهات بتاعتهم والمحاضرات والتيبس والشرايط والكتب لسه موجودة واحنا كلنا لحد دلوقتي بنستفاد منها، بدليل ان صاحب الكتاب تقريبا يعني I'm not sure بس هو اعتقد ان هو توفى يعني ستيفن آر كوفي، واحنا قاعدين بنستفاد بالعلم اللي سابه لنا دلوقتي. So I encourage you today to start looking for something which is bigger than you. ولكن عشان تخلق القيمة الأول أنت محتاج هذا النوع الهام جدا من انواع النولج. محتاج تقرا، محتاج تطور من نفسك. لو انا ما قريتش الكتاب ده مش هعرف ادي السيشن دي النهارده، مش هعرف اكون بحاول اقدم فاليو وقيمه حقيقيه مش مجرد شويه انجلش كورسز او ليفلز او وات ايفر. انا الهدف بتاعي من الاول وقلتها لكم مليون مره قبل كده ان انا اشرح الجي اف، الملخصاتي، الكتب، التكنيكس، الحاجات اللي ساعدتني ان انا احافظ على مستوى الطاقه عندي، ساعدتني ان انا اخد خطوه وانجح في حياتي، ولو النجاح ده ما كانش كبير قوي ولكن حاجه هتخليني فخور بنفسي، حاجه تخليني اطور من نفسي، حاجه تخلي عندي اتيتيود محترم، اتيتيود شخص ناجح، اتيتيود شخص بيطور من نفسه. وبحاول صدقني اشارك كل كلمه معاك بدون ما اخبي عنك معلومه واحده، وبحاول اوصل لك الامور بافضل صوره ممكنه. So today please try to be proactive. بس انت مش هتقدر تبقى proactive من غير ما تلاقي الشغف بتاعك الاول، فانصحك بقراءه كتاب القدره الذهنيه الخارقه. Number 2 begin with the end in mind. ابدأ والنهاية في عقلك، الصورة في عقلك. begin with the end in mind. المطلوب منها أو المقصود منها إن أنا أحاول أكون فيجن، رؤية واضحة أنا عايز أعمل إيه بالظبط. لأن أنا مثلا قبل ما أبدأ الكورس ده
فكرت هو انا عايز ايه من الكورس بتاع الملخصاتي، عايز اوصل لايه، طب عايز كام واحد يحضر، طب عايز اوصل لكام واحد، طب الكورس ده هيفرق في حياة كام شخص. ده كله انا حطيته قدامي. طب هتشرح ايه، طب هتتكلم ازاي، طب امتى، طب ايه التكنيكس، طب عن طريق ايه. ده كله ساعدني ان انا ارسم صورة واضحة in my mind to do it. and before each session أنا بقعد مع نفسي 5 دقايق 10 دقايق بغمض عينيا كده وبعمل visualization. الله، جميلة الكلمة دي. يعني إيه visualization؟ بحاول أرسم vision كاملة. I try to visualize visualize what I want to do today. بحاول ارى انا عايز السيشن دي تبقى ازاي، عايزها تنجح ازاي، مش عايز الناس تزهق مني. طب انت هتتكلم عن ايه بالظبط، طب الصوره تبقى واضحه ازاي. فببدا بقى اقول ده انا هكتب العادات السبع، هكتبهم كده وهبدا بالكودز، وبعد كده هكتب الكلمات الانجليش الجديده اللي بناخدها وهسمع الناس الكلام ده لما نقابلهم في السيشنز. So begin with the end in mind. Have a vision, because if you don't have a vision about the future you can't have one. If you don't have a vision about the future you can't have one. لو انت ما عندكش رؤية للمستقبل بتاعك لن تستطيع ان تحصل على هذا المستقبل. تخيل انت جاي تاخد كورس انجليزي وما عندكش رؤية لنفسك وانت بتتكلم انجليزي صح. هتتكلم انجليزي ازاي؟ طب اتكلمت انجليزي صح وانت اصلا مش شايف نفسك انك هتشتغل في شغلانه محترمه، ما صدقني لو جت مش هتاخدها، لان انت you don't believe it for yourself. So if you don't believe it for yourself you're not going to get it. And this is a kind of attraction. Believe me, it works. يعني whatever you think about, if you're thinking about negative things are going to happen. If you're thinking about positive things are going to happen. So I encourage you today, and I do encourage you to go and start being proactive and start drawing a vision about your future. طيب بعد ما انا بحاول باخد الخطوه واحط الفيجن، هتحس نفسك distracted ومضغوط ما بين مسؤوليات الحياة وظروف الحياة وغيره. كلنا بنضغط، ولكن الحل الوحيد عشان تخلي بالك من موضوع الضغط ده، مش غلط انك تضغط، لكن تضغط في الحاجات فعلا اللي انت عايش عشانها. يعني انا مش بتضايق لما بتضغط في شغلي، لما بتضغط في كورس الملخصاتي، لما بتضغط في GF. It's okay, I'm living for that. That's my passion, that's my purpose, that's my calling in life. طب انت بقى you need to put first things first. Put first things first and put first people first. يعني حط اولوياتك في الاشياء والاشخاص. مش اي حد هيرن عليا يقول لي تعالى نشرب كوبايه قهوه واروح نازل معاه، مش عشان انا شخص متكبر، لكن عشان ده مش في الفيرست بيبل بالنسبه لي، مش الكواليتي بيبل، مش الناس اللي هتضيف لي قيمه كبيره او قيمه حقيقيه لحياتي. فانا لو هقعد اضيع وقتي عشان شيء مش مهم، مش عارف خطوبه مين، ابن خالة بنت عم مرات اخو اخت مرات اخويا، الكلام ده كله، فانت هتروح تعمل ده، هتضيع وقت. طب والوقت والانرجي والطاقه والحاجات دي you need to do it for yourself. You need to do it for yourself at first. So don't waste time and put first things first. ضع الأولويات أولا. بعد كده think win-win. يعني إيه يا سيدي think win-win؟ think win-win معناها مش معنى إنك عايز تفوز يبقى ناس تاني تخسر. يعني مش معنى إن أنا لازم أنجح كإنجليش انستراكتور يبقى كل الأكاديميز اللي بتدي كورسات إنجليزي تقفل. لا طبعا، دي طريقة متخلفة في التفكير، دي طريقة تفكير شخص غير سوي وشخص عنده نقص. If you win, another person doesn't have to lose, and that's it. If you win, another person doesn't have to lose, and if another person wins, you don't have to lose. يعني لو انت نجحت مش مضطر شخص تاني يفشل، ولو شخص تاني نجح انت مش مضطر تفشل. You can be successful and that person can be successful as well. زي ايه؟ لما نيجي نتكلم عن مرسيدس وبي ام دبليو، عن ابل وسامسونج، عن شركات سيارات كتير، عن شركات تكنولوجي كتير، عن شركات عقارات كتير، دي ناجحه ودي ناجحه، عن بنوك كتير، عن شركات محاسبه كتير، عن يوتيوبرز كتير، عن تيشرز كتير. مش معنى ان فلان ناجح يبقى كل الاخرين فشله، ولو كلهم نجحوا مش معنى كده ان هو هيفشل. دي طريقه ضيقه في التفكير. فلو سمحت تراي انك توسع افاقك. يعني توسع افاقك بالانجليزي؟ خلينا نكتبها جنب think win win. وسع افاقك يعني widen your horizons. Widen your horizons, and instead of focusing on what people think of you or how successful you are in comparison to other people, no, you should focus just on you.
So what I'm trying to tell you today that الطاقة اللي انت هتضيعها عشان تشوف فلان نجح ولا ما نجحش، فلان حقق حاجة ولا ما حققش، لا، لما انت تحط الطاقة دي لنفسك انت فقط everything is going to be different. You're going to change like everything. كل حاجة هتتغير. هيبقى بقى في ايه المجهود العظيم الخاص بيك، المجهود العظيم اللي هيساعدك تنجح وتتميز وتكون فعلا شخص كده valuable. So that's what I'm trying to share with you here today, guys. Please don't waste. خاصة البنات، يا لهوي على البنات وخبث الثانوية العامة والجو ده، بيقعدوا يفكروا مليون ألف مرة هي فلانة أشطر مني ولا لأ، هي فلانة أحلى مني ولا لأ، هي فلانة بتستخدم كريم وش أحسن من الكريم اللي أنا بستخدمه، الله يجيلك جلطة في وشك يا بعيدة. So please focus on your skills and don't put yourself in comparison to others. ما تحطش نفسك في مقارنة مع حد. الشخص الوحيد اللي انت المفروض تحط نفسك في مقارنة معاه هو انت امبارح. You should put yourself into comparison with the old you. Just what kind of person you were yesterday, what kind of person are you going to be tomorrow, and what's going to define what happens tomorrow, what is the progress you're going to get, what is the result you're going to achieve is what you're doing today. So that's it. So we have habit number 5, seek first to understand, then to be understood. اي بزنس، اي مجال، اي علاقة، اي شخص عايز تقرب ليه، الكلام ده ينطبق على الكل. عشان العلاقة دي تنجح لازم تفهم الشخص ده، لازم تفهم البيزنس ده، لازم تفهم الكتاب ده، بعد كده تحاول تخلي الشخص ده يفهمك. يعني أنا ما ينفعش أجي أمسك اللابتوب ده وأنا راجل جاهل ما أفهمش أي حاجة وعمري ما مسكت لابتوب في حياتي وأروح ماسكه كده أقول له اعمل لي كذا، صورني فيديو، افتح الكاميرا، مش هيشتغل. أنا لازم أعرف الاوامر والانستراكشنز، قواعد تشغيل اللابتوب ده، ايه هو الويندوز وايه هي الحاجات اللي عليه وايه الابلكيشنز، وازاي ادخل واوصله على الانترنت والواي فاي والبلوتوث وكل الفاسيلتيز او الاوبشنز او الفيتشرز الموجوده في اللابتوب ده. وبعد كده اقرر انا عايز ايه من اللاب. فانا لازم افهمه كويس، لازم افهم اللغه دي عباره عن ايه. لما اجي اخد كورس انجليزي vocabulary وايديومز وليسن وسبيكينج، بعد كده احاول ان انا اطور من نفسي. لما ادخل على شركه او بيزنس او اروح اعمل انترفيو لازم ابقى عارف هو محتاج ايه عشان اقدر فعلا اكون الشخص المناسب للشغلانه دي واطور من نفسي لحد ما اكون كواليفايد واروح اتقدم. So seek first to understand then to be understood. مشاكلنا كتير احيانا يقول لك اصل فلانه مش فاهماني، اصل انا خطيبتي مش فاهماني، اصل انا جوزي مش بيفهمني. طب ما تفهمه انت الاول وبعد كده شوف اذا كان هو يفهمك ولا لا. Number 6 synergize. وده اللي انا بحاول اعمله وبتكلم بكل مصداقيه. انا عندي قد تكون مشكله في الموضوع ده اللي هي التعاون. يعني ايه؟ يعني انت لازم يكون عندك تيم وتشتغل مع تيم وما تشتغلش لوحدك، ما تشتغلش برؤيه مستقله، لان you can't do something big. You just it's really hard to do something big. It's really hard to build a company without having a great team. لان التيم ده بيكون الاسيت الحقيقيه او الاصول الحقيقيه الموجوده اللي هتساعدك تنجح. So you just can't build a big company without having a great team. So I do encourage you today to learn how to win friends and influence people. ده اسمه كتاب جميل قوي وهناخده مع بعض هنا ان شاء الله، اسمه How to Win Friends and Influence People. ازاي تكسب او تربح الاصدقاء وتؤثر في الناس، ازاي تقدر تشتغل في عمل جماعي بدون ما يكون في اي drops او اي مشاكل. So synergize بتساوي cooperate، تعاون. Number 7 بقى this is my best. يعني أنا عندي 2 بحبهم جدا and both of them are close to my heart when we talk about those habits for highly effective people. The first one is to be proactive. دي أكتر واحدة بحبها ومعاها برضو نفس مستوى الحب sharpen the saw. ويمكن sharpen the saw this is number 1 rule for me. This is my number 1 rule to be successful. Sharpen the saw. لتشحذ المنشار. يقصد بيها your mind. What kind of knowledge do you have here? And it's not just about knowledge is power. المعرفة قوة. لا. Applied knowledge is power. المعرفة المطبقة هي قوة. ايه نوع المعرفة اللي في دماغك كل يوم؟ ايه نوع المعرفة اللي انت بتحاول توصل له دلوقتي؟ ايه نوعية الكتب اللي انت بتقراها؟ ايه نوعية الكورسز اللي انت بتاخدها؟ ايه نوعية الأصدقاء اللي انت بتقابلهم؟ وايه نوعية المحادثات الكونفرسيشنز اللي انتوا بتعملوها مع بعض؟ لأن ده كله
هيحدد إذا كنت أنت فعلا you're trying to sharpen the saw ولا لأ. And that's all about it. That was my summary for the 7 habits of highly effective people. ربنا يعلم قد ايه انا تعبت قوي عشان احضر الشغل عن الكتاب ده واحضر الكوتس دي. اتمنى السيشن تكون عجبتكم. keep up the good work. الناس اللي ما كتبتش ارائها على الفيسبوك، رايك هيفرق معايا، لان انا برضو كنت زيك، كنت خايف اعمل الكورس ده او السيشن دي. هبعت لك الرابط بتاع الصوره، اكتبها. وبقول لك كل اسبوع هقابلك اقول لك you have greatness within you، بقولها من قلبي and you feel it. انا متاكد ان انت حاسس بيها. keep up the good work وطور من نفسك، وما تنساش تعمل سكرين شوت، واشوفك بقى face to face في السيشن. That's it. See ya. GF Greatness Factor. That was الملخصاتي. باي باي.